بيطلع في الصورة. صح؟ يلا يلا. صور البيت ده في الشارع صور. هو عاوز صورة مش عارف صورة. ولع بتاعت الدعم ده، لو ولع انا ماليش دعوه يا باشا. انا ما خدتش ولا من ايه، انا بطفيها. لو ولع دي بتاعت محمد يا حسين.